الجيه تولي هذاك تاجيك يجري جيك الجيه اكن كان ديك في السبيكتاكل الناس ا لوكازيون دو 8 مارس زعما غنزرع هذا شو دا حلفونا الجيه غنساكي جوست ابري لو سبيكتاكل الناس. Je suis très heureuse à Segi Farhata Sata c'est milliard d'agin à Théouinagin le 8 mars. Je remarque déjà, mais bon, Machi Kif Kif. À Segi Farhata Sata, c'est bien qu'on est un petit peu en retard dans les répétitions et tout, mais bon, ça s'est très bien passé. Naik Farhata Sata, déjà que nous sommes d'agin, je suis soutenue. Voilà. Voilà, le public il a répondu à l'appel massivement donc la salle de Chor et puis ils ont participé لقينا في الريبرتوار دبوغ شننت ديدهم ولا شضحنت ولا غوثنت فوس سلالونت سي ذا شنيك ساكنه فوز اي ونازور يوكنين هذيك من الغرزات. Justement, c'est pour ça moi je suis très contente quand c'est comme ça. ما يتعاون فيا وين تعاونت سورتو روبن شاش في غفوره شو كيسننت نيك ما يتعاون فيا كذا فرحي فرحه ça me donne plus de courage hein. تكتي دافوز فرحتي يسي فرحه يست c'est quelque chose d'extraordinaire pour moi. الجيه ما كاين دينا كيما حنا محمد النغالي تهضر يدس افوض بسي 2016 هذا شو هذا سنتيني ديال البوبليك كيما حمدن بارابور سا سوجدوا بسي كاين 2016 اي بان جيسبير بسي كاين اسمع ديفيرونس دونك هيا تنكوبري normalement c'est pour le mois de septembre, ça dépend. Le plus important c'est que يقوينا في دي سفران فوالا هذا نشتي كذوبور خاطر ماشي دي ستوديو ماشي لي ميوزيسيان ماشي ذا سفار او فن هنا في دي سفران ماشي حاجه كاينين دونك سي البروبليم لي زارتيست فوالا دونك او فن ليديتور في دي سفران هذه دي سفران كنيواتان هذه دي سفار يقدرين il va être distribué, il va être partout parce qu'on manque de publicité. فوالا كي يخدم غير مزمره تخدم غوك ماشي كيبقى يخدم كلش يخدم غير مزمره ابخي سي ليديتور افير شاكن سون ترافاي تنمرت هذا الشيء يوني مانيس جوستومون سمحي غادا فرصه ثاني حتى داكي كيما احمد النغالين توالي غادي فيسبوك يتساوى تاسينا زورون سورتو لي شونتور التكست يحمليثن توالي غيخدم بوكو دو بارطاج غادا فرصه ثاني كيما احمد يدي مولا شغل في كوتي دو الجيه ولا كتشيني استقسيو غورك غا سرفح لامبران تنمرت في العرض كي تخدم ولا شو غادي فقلي كيتسري تيكزيرتيو برودكسيون دونك كشيني استقصرت تسقلي ديجا فوض وسياكين ما ينوث الا دون سوا شو من زمر نكوني سوي كي تطفنا كي لي ميديا اناون انازور هكا نكون الفرح دام قران يمدنا زعما سكات المغرايه قلت مطوط المند باس غلان مطوط اما بكازوغن غي تزيوزو نكون نزمر هاد الكافوز امي ونازورنا اثنازور سوايا نزمر ودي غني نتا سوايا نسيك خدام اما خاطر كاين فاك نتوالي قارن الجزائر لاني ماناجير بصح لا معنى وتون في كاله ثقنيت قال الحاله كي ايوا كنا نسعوا لي ماناجير خاطر قالنا لا ميور اكسبيرونس في التيران نكون يا غادي ما بصح نسعى لي ماناجير كتمولثنا لا معنى الا قد خمم ولا نخمم سي هذا فلان ايوا كاين لارتيست هذه اللي بيان اكومباني عم تمور النظام خاطر يزمير انا ونازور نازور هذه شنو هذه زنزات في سينس هذه بروغرامي ديال في مغربيين لا معنى الا كان ترافاي دو جروب هذه لان كونسيلتون ان ماناجير لان دي زامي بروش دو لارتيست مسؤول سي بور دي كونساي وقاعد يقيم لي ضرايو ايوا كني لارتيست غادي يدير لارتيست كيمونا ندوني في كل يوم ولا نكون نفرح محسوب نفرح في نازور لنا الا كتموت القبائل
مساكين ما كاينين ولا ذاكيني يميتشنا الجيه وديرنا كشويه ديك نغتنا لا تشنو الشابحه غتصن تلاوين يديوسان الساكات موت القبايل ايوا كني اذكت محسوب هذ مليلات الغاشين مع المتسولاوين مذويات وديرني ذا الساكر غلان تمطوس الدنيا بون فات ابلي فان ديمون بلا ما تسوق في نظرين تموت القبايل. انا كان ويا عياد خاطر كدي قال احمد او فن نكون شحال لي ماناجير شحال وين باسكو انا زور زميلاد يخدم كلشي وحداس هي قاسونا تدعاونني قاسونا ينزفير ونا داوني كالا ونا داون نخدم لا بوبليسيتي خاطر سي امبوسيبل يونا يخدم وحداس يمكن بعد فهمت moi je parle de personnellement c'est très difficile. سعار سمعت نزول دقيق الجزائر خاطر الا يون ويسعى معاون وزد السوان لا غادي يقيم ديالنا فوالا سمحي يا احمد يمكن يتعشين ديفرنسيون بون تروح على كين ثلاثه بعدين يوسكواس يمكن زعق شي ضروني يمكن نخدم على كين اما انا التي حوايج وزاري غالا التي حوايج هذا ولا هذا كين وزاري غالا ويش ونا يدسيو ينويش باسكو ديجا يا شي زارينا لي هذا كين نخص زارنا لي هذا كين كاين جو ليميتي او نيفو دو لا ميزون دو لا كولتور تellement la maison de la culture il y a tellement لنا زورناطاس لنا زورناطاس donc moi ça me suffit pas يقد خدمه شي طاح يقد خدمه فوالا دونك وفن تعاوني لان ندير يتعاونن ثاني ما كنسن تمقرات هكا محمد هكا كتشينين هكا ادريس ميض تعاوني ما انا يقدر انا زوري يقاسمك ان شاء الله يقاسمك فود avec le nouveau statut de l'artiste inchallah ça va venir d'autres solutions et puis mais ça a changé quand même parce que c'est pas comme avant heureusement تبدا حياه parce que là on a un peu plus de droits voilà عندنا فودي جهدنا الجيه voilà فودي جهدنا كون مثلا مثلا وين et bonne fête à toutes les femmes صح تنمت voilà تنمت سي عرفوا يقولوا كلام داكين